से वाला हमारा नबी सबसे औला वाला। खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, खल्क से औलिया, औलिया से रसूल। هؤلاء الكرام من إخواننا من باكستان، لما كنا في الباكستان الله أكرمنا بجولة رائعة جدا في مؤسساتها العلمية في يعني كراتشي، شيء مدهش مدهش الحقيقة. فمنصرفنا الله يرضى على الشيخ عامر، أن هذا يحمل راية الحب النبوي والتصوف الزاكي تحقيقي إن صح التعبير. فوصلنا على المطار، منصرفنا من الباكستان قبل ما نطلع، فقال لي الشيخ عامر، قال لي بدنا بس يعني رأيك يعني بما خرجت من هذه الجولة وهذه الزيارة. فألهمني الله هذه العبارة، يعني مفرز ما رأيت. قلت له: شعب أو أمة تحب رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذا المستوى لا يمكن أن تخترق أبدا. سيدي أنا ما رأيت أناسا يحبون رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك الحب يعني الأكمل كأهل باكستان. إيه والله، يعني ما في سيدنا النبي عندهم خط أحمر، يعني ما في حوار ما في، يا بتحبوا يا بتاكل قتله. الله يبارك فيكم ويرضى عليكم، بسم الله ما شاء الله. والمؤسسات هنيك على مستوى راقي جدا جدا. حتى إحدى المؤسسات أيها الإخوة أتباعها 200 مليون مسلم في العالم، بسم الله ما شاء الله. فهنيئا لنا بكم وهنيئا لأمتنا جميعا بكم، وهنيئا لكم بنا. يلا معلش الله يكرمك يا شيخ عامر. कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, देने वाला है सच्चा हमारा